بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكم جميعا، مرحبا بكم مرة أخرى معنا. أتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير في أحسن الأحوال. مرحبا بنا ضمن جديد. إذا لاحظنا في الإعلام المغربي سواء الرسمي سواء الخاص، جرائد مكتوبة إلكترونية، إعلام مسموع، إعلام مرئي، تلقاوه تيتناول مجموعة القضايا، ولكن متلقاوش مهتم ولا مسلط الضوء مثلا على الجزائر وتيجبدها في جميع المواضيع، عكس الدولة الجارة اللي تلقاو إعلام سواء رسمي أو الخاص ضروري يجبد المغرب ويقلب له يحفر عليه ويهضر، يجبد التاريخ، يزور مجموعة ديال الحقائق. فعلى سبيل المثال لا الحصر تلقاو واحد البرنامج ديال مؤخرا تستضاف مجموعة ديال السياسيين والناس يهضروا واتهموا المغرب واتهموا محمد الخامس بالخيانة. فمثلا ديك الطائرة اللي كانت تحمل 5 سياسيين منهم الرئيس بوضياف وأحمد بن بلة اللي كانت متجهة من المغرب لتونس، واختطفتها القوات الفرنسية الجوية من الأجواء الإسبانية، تم السجن ديال هاد الزعماء السياسيين. فهو تتهم المغرب مباشرة محمد الخامس أنه تواطأ معهم، ونسى أن كاينة واحد الشهادة حية فيها شاهد على العصر ديال أحمد بن بلة، فصدفوا أحمد منصور وسولوا على هذه القضية بالضبط، وهو تينفي نفيا قاطعا وتيشكر محمد الخامس رحمه الله وتيهضر عليه مزيان وتيقول أنه هدد. المهم دار جميع السبل باش ينقذوهم، وبقى متابعوهم في الحبس، داروا محامين، يعني شكروا ونفى عليه التهمة بتاتا. والواقع ان هذيك الطائرة كانت عطاتها الأوامر باش ترجع الأجواء المغربية، ولكن كانت طائرة حربية في الجو هدتهم وهدت البيلوت باش يقذفوا. نفس الوقت تلقاو ايضا في واحد خروج اعلامي ديال وزير الشباب والرياضه، ديال وزير الرياضه، يعني هذا انسان عنده علاقه بالرياضه، تتهم المغرب انه دولة الاحتلال وتيهضر عليها مباشرة، وهضر على أن الاتحاد الإفريقي خصو يحيد واحد القضية ولا واحد الأغنية ديال صوت الحسن اللي ينادي، لأن كانت دارت في العيون في القاعة المغطاة ديال البطولة الإفريقية ديال الفوتسال، يعني قاعة كرة القدم مصغرة، واتهم أن ديك الأغنية تمجد الاستعمار إلى غير ذلك. يعني أنت بعيد عليك دولة أشدك ليها تجبدها لولا الحقد. يعني والأمثلة كثيرة لا جينا نهضروا كيفاش. فهما علاش يتهموا المغرب بهذه المشاكل، وعلاش يتهموها، وعلاش هذا الحقد الدافين ديال قصر المرادية وهاد الجنرالات، علاش هاد المشاكل كاملة، خصوصا بعد هذه الفتوحات الدبلوماسية اللي دار المغرب، واعتراف الولايات المتحدة الأمريكية اللي كانت أكبر ضربة بالصحراء المغربية وسيادة المغرب عليها، وبزاف ديال السياسيين يعني وديال الناس اللي عندهم خبرة في الدبلوماسية، منهم وزراء خارجية سابقون، تيهضروا على هذه القضية وتيقولوا أن المغرب فاش يكسب الولايات المتحدة الأمريكية اللي عندها الفيتو أحسن ما يكسب الأمم المتحدة. واخا الناس تيهضروا وتيقولوا الامم المتحده بوحدها، ولكن تنعرفوا ان الامم المتحده في الحقيقه هي واحد ديبارتمون كاينه في وزاره الخارجيه الامريكيه، لا اقل ولا اكثر، لان حكم لا التواجد العسكري لا الاقتصادي لا السياسي، يعني دوله عندها تقل بغينا ولا كرهنا. هادشي اللي خلاهم يجيدوا يشنوا واحد الحمله شرسه على المغرب وتيهضروا بزاف. فما بين الاسباب وما بين الحقد الدافن عليهم انهم تيقلبوا حتى على واحد العدو يخلقوه باش يوجهوا الانظار ويصدروا الازمات الداخليه يخرجوها لبرا. فالمداخل ديال والثروات ديال الجزائر اللي هي اكثر من 11 مره من الثروات الباطنيه المغرب، وتنشوفوا الفرق لا في البنيه التحتيه لا عندهم الصحراء خاويه بزاف المشاكل، لان هذوك الجنرالات اللي هما تقريبا كاين 6 المناطق، كل منطقه فيها قائد وفيها واحد الماجور وواحد الجو، الثلاثه تينهبوا كيبغاو، كل واحد حسب الكراد ديالو، كل واحد حسب الدرجه ديال الحكم والسلطه اللي عنده. يعني جنرال خدام تيتسابق مع الوقت باش ينهب، لانه عارف غدا بعد غدا ما غادي يصبح اما انقلاب اما غادي يتامروا عليه. هاد 6 المناطق كلهم فيهم يعني بحال رؤساء ولا دويلات صغيره، مجموعه ديال المشاكل اجتماعيه واقتصاديه. على سبيل المثال فالماء الشرب والماء الصالح للشرب، كاين بعض المناطق توصلهم نهار في السيمانه، كاين اللي توصلهم نهار على 6، كاين اللي نهار على 5، كاين اللي نهار على 3، كاين اللي ساعة في 24 ساعة تيطلق لهم هذا باعتراف ديال وزير الماء ديالهم بعد
يعني الجزائر تعيش واحد الأزمة العطش بالوقت اللي هما عندهم واحد الإمكانيات هو مادية تدخل من الغاز ومن البترول، خصوصا الوقيته اللي كان تيرتفع الثمن ديال البترول والغاز. فهما فقط تيحاولوا ينهبوا ويديروا حوايج اخرى وتصدير المشاكل، ويحاولوا يقسموا المغرب ويحاولوا يقلبوا المشاكل المغرب، وتيلهيو الشعب في هذه القضيه. تيلهيوه يعني بنيه تحتيه ما كايناش، وهاد الامن تقريبا منعدم. وهذه شهاده ديال الناس، لان كنت تهضر انا مع واحد الاخ جزائري فيهم الناس الطيبين، ما تهضروش على الناس الطيبين والناس اللي هما محايدين وما عندهمش المشاكل. في بلجيكا قال كيف لو وصل بالليل، حنا هضرنا معاه قلنا لو وصل بنادم المغرب في الليل، وصل لطنجة، يدخل الميناء ديال طنجة ولا بلينصا ولا خرج باب سبتة، تيقف اتجاه للمغرب فين ما بغا، جوج الليل الوحدة. اي مدينة فين غادي يوصل حتى للصحراء، يمشي للشرق للجنوب، ما كاينش اللي يهضر معاه. هما لا، بالليل ما تيقدرش يمشي، تيبقى تما حتى خصو يمشي بالنهار، لان انعدام الامن. يعني مجموعة المشاكل باش هما يحيدوا الانظار عليها، وخصوصا مع الحراك الاخر اللي كان واللي ساعدتهم كورونا باش يوقفوا. تيحاولوا ما امكن ان يخليو تصوروا المغرب انه واحد العدو، واحد البعبع، وواحد الجار تيهددهم. بالاضافه لهاد القضايا الجديده اللي ولاو قالوها وما جاو الصهاينه، ما تيخليهم ما تيقولوا. والحقيقه ان ما كاينش شي دوله عربيه ولا شي عاصمه ما عندهاش علاقه مع الكيان الصهيوني ولا مع اسرائيل. بجميع المقاييس عندهم علاقات مع إسرائيل، مع كما بغاو يكونوا، سواء سرية سواء علانية. وواحد المعارض خرج مؤخرا تيهضر وعطى تفاصيل كيفاش ان مجموعة ديال القادة في الجزائر حاولوا يديروا التصالح مع ويفتحوا علاقات دبلوماسية مع إسرائيل، ومجموعة ديال المصادر متفرقة تقول أن إسرائيل ما بغاتش تفتح معاهم. المهم هذا ماشي سوقنا فيه عامل واحد اخر، وهما فقط انهم عندهم واحد الحقد دافين تجاه المغرب، خصوصا انهم دابا تعزلوا وبانت الحقيقه ديالهم انهم فقط تصدروا الازمه ديالهم. وما بين الحقد اللي كان عندهم ان مثلا لقيت فاش كان الرئيس المرحوم بوضياف فاش ولا رئيس، وكان مشى، تعرفوا ان كان في قنيطره، كان هو ساكن في قنيطره لواحد المده طويله وعنده الاسره ديالو في قنيطره. فاش ولا رئيس بغى يدير واحد الزياره ماشي رسميه، زياره شخصيه، يجي يشوف العائله ديالو. وقف له خالد نزار، هذاك اللي كان واحد هذاك وزير الدفاع والرجل والجزائر في الجيش، ما خلاهش يمشي لانه يزور المغرب، وبغى يمشي اي دوله واحده اخرى الا المغرب. ومجموعه ديال الامثله اللي تتخليهم واللي تيزيد يخليهم يحقدوا كما قلنا، هما القضية ديال الإجماع على عدالة القضية. ومجموعة ديال الدول، سواء خذ نضرب مثلا على الدول العربية والإسلامية اللي تتساند المغرب، عفوا، تتساند المغرب وما تيقول علاش وهذه. فأنا لاحظنا مثلا، مثال نعطيكم مثال بسيط، هي القضية ديال كاتالونيا. كاتالونيا لقيتها فاش بغات تنفاصل وداروا ذاك المشكل، ان اوروبا كامله وقفت مع اسبانيا، لا ما كاينش التفرقه. وهذاك السيد ديال الرئيس الكاتالاني البرلمان الكاتالاني فاش هرب لبلجيكا، بلجيكا ما ترددش باش تسلموا لاسبانيا. علاش؟ لانهم تيامنوا بالوحده وتيامنوا ان التفرقه ما خداماش. فهما حلال عليهم، حنا حرام علينا. لقيت فاش المغرب لقى السند ولقى الدعم كلشي توقف ضده، هذه لا. فهي عدالة القضية. وهذوك الناس اللي فتندوا فراهم مغاربة. وهي مؤخرا وزير الخارجية سابق التونسي طلع في واحد البرنامج هذه واحد 3 ايام ولا 4 ايام، ويقر ان الصراع خلقه الجزائر، ماشي صحراوة اللي بغاو ينفصلوا. الجزائر اللي بغات تنفصل هي اللي خلقه المشكل. راه البعض تيقول خصنا ناخذوا معها حرب مباشرة باش يتحل المشكل، لانهم هما تيدخلوا في هذا المشكل. واخا حنا ضد الحرب، لان في الاخر تنفكروا ان الدماء اللي غادي تسال اسلاميه. شنو هذا هو المشكل، يعني في الاخر خوت. وفي الاول وفي الاخر الحرب ما صالحها حتى شي واحد، الحرب كلشي تيخسر فيها. ولكن للاسف هما عندهم ما عندهمش الراس، عندهم حجره، عندهم قلب كحل اغلبيه ديالهم. والله ديما خلق. تحياتي للجميع، شكرا على المشاهدة، أتمنى تكون الفكرة وصلت. وتحية لجميع الجنود المغاربة المرابطين في مختلف حدود المملكة، تحية لهم جميعا. والصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.